السلام عليكم، رجعكم فيديو جديد. اليوم عندنا تعديل ال setup، ومع العلم انا وعدتكم انه قلت لكم ال setup مالتي راح اعدله، راح اسوي اقوى setup بالعراق. طبعا للعلم انا ال case مالتي الابيض القديم بعته واشتريت case جديد، تجميعه جديد، كارت شاشة قوي. ما راح لكم على المقطع وشوف المقطع. مثل شو طبعا اشتريت كارت شاشة جديد جبناه اللي هو 3070 Ti نسخة 16 جيجا عمي، وكارت شاشة جو ال Xbox عندي عمي. فوق الخطوة الأولى يا شباب حنفرغ ال setup كله، يعني كل شكو شيء اشيله ال setup حنفرغ. طبعا بس شوف الشاشة مالتي ال MSI اللي هي من أعظم الشاشات بالعالم. طبعا هذا يجيب له stand monitor، بس الحمد لله شاشة مشخطة شباب. نخليها على صفحة ونجيب سماعاتنا ال Fantech اللي هي من احسن السماعات بالعالم بنظرة الناس البسطاء. بس مع العلم عن هاي عدسة ال50 ملم وهذا Ronin. طبعا شغلات العدسات اسويها اخليها بال locker، الان هنا معداتي كلهن. الله، كاميرتي القديمة انكسرت. طبعا شو طبعا مخلي ببالي اشتري كاميرا اللي DJI ال Osmo Pocket 4. طبعا عندي بس ال neck mic مال DJI، بس المايك عندي. الله، قرص المونتاج اول برنامج استخدمته بحياتي، وهذا Ronin مال الكاميرا، يعني صور بشغلات وثائقيه، وهذا ال wire مال المايك. يمكن شغلات مهمة لازم نضمهن بال locker. طبعا مع العلم انا عندي هواي hard disk ات، عندي هوايه. يعني مع العلم صدق انا YouTuber لازم احتاج ذني اللي هو هذا، هو ذني هم يعني احتاج، لان YouTuber هواي يصور، هواي يسوي هواي شغلات. remote ال inverter، ال split، لازم كلهم نطلع، لازم هذا، ولازم ننظم الوايرات، الكيبلات الشباب لازم. احلى شي شديته بالحياة الاضاءات باعوا خليتهن ويا ال setup عمي. شلون احنا YouTuber يه full streamer يه، هيك هذا شغلنا، هيك نشتغل. اضاءتي طبعا كان معايقتني، كان هذا المكان صاير هوسه، فانا خليته هنا احسن. والله شوف هسه شغل تباعوا مثل تشوفون، هذا شغل الزين. تشوفون ال setup مالتي خلاص، وان شاء الله عجبتكم الجولة. لا تنسوا ان شاء الله تطوير نحو الافضل، نحو الافضل شوي شوي، العافية بالتداريج يا شباب، نحو الافضل، مع السلامة.